السلام عليكم، كي ça va؟ راكم دايرين؟ هذا شحال ما درنا لكمش فيديو، على بالي بلي توحشتونا وكاع. وهذا أنا. شحال ما قلناش كي راكم مدايرين، مدايرين، وهذا أيوا. شحال ما قابلناش الكاميرا، وهذا بزاف صوالح. بزاف صوالح، حتى تلفنا كيفاش نهضروا، ولينا كي نروحوا برا يحكمونا يقولنا وين فيديو. المهم اليوم جبنا لكم حاجة جديدة، اليوم ما كاش histoire، اليوم ما فيهاش الرقاد. اليوم جينا نخبروكم ونقولوا لكم واحد الخبر vraiment غادي يعجبكم، زعما غادي تفرحوا وغادي تقولوا مزية عندنا قاده وميلود، مزية راهم هنا. لا لا كي. bon خوتي، حاجة الاولى غادي نقول لكم السبب علاه كنا غايبين هذه المدة تاع 15 jours ولا واحد 15 يوم هكا. ديسيدينا نديرو لكم واحد ال série في la chaîne principale تاع الضحك، على بها داتنا كاع الوقت، منها كتبه، منها خدمة، منها مونتاج، منها صوالح، منها شو كلشي نديرو حنا، ما عندنا la production لا والو، سما على بها داتنا الوقت. هاد la série شغل هي نجمو نقولوا deux تاع la série اللي درناها العام اللي فات مبلوكي، بصح هاد العام حاجة كاع واحدة اخرى، même الاسم وتبدل، ما سموهاش مبلوكي، سموها انا وصاحبي، وجاية vraiment حاجة شابه بزاف، vraiment عطيناها كاع وقتنا وكتبنا كاع الوقت اللي كان عندنا كنا نفوتوه باش نكتبوا حاجة شابه بزاف وتضحككم. وقبل ما ننسى غادي في ال lien تلاقوا la chaîne principale تاعنا قاده وميلود، هي اللي غادي تكون فيها la série تاع انا وصاحبي في رمضان. قيساش تكون à peu près تكون على 11 تاع الليل، علاش؟ parce que كاع تكونوا مريحين ومكملين وهذوك الصوالح راكم تعرفوا، التراويح كاملين، فطور كامل، ماعين كاملين، باش تريحوا غاية على ال série تاعنا. donc فهمتوا، ما غاديش تكون في هاد la chaîne، غادي تكون في الاولى قاده وميلود، ما كاش ال plus. au même temps غادي تكون نهار بنهار، c'est-à-dire اليوم حلقة، غدوه ما كاش، ما غاد كاين حلقة اللي عليه ما كاش، وهي رايحة مده شهر complet تاع رمضان ان شاء الله. وفيها surtout des invités اللي نتوما تعرفوهم. ça y est ça y est ça y est ça y est. صاي ما نقول تبان لي انا نقول لهم غير هكا، غير شوية غير شوية غير تم خاطر عملوا لهم متحمسين. ايا وري لهم غير لقطات تم. خفاف parce que هما كاع كيما هكا. ça y est حب بزاف بزاف، ما راناش باين نزيد نقول لكم عفايس واحد اخرين، راكم شفتوا الديكور، شفتوا les couleurs وكاع، و les sujets مبدلين، حاجة تاع خوف، حاجة تاع ضحك، حاجة تاع بكا، بزاف صوالح. surtout بغيت نقول واحد العفسة، راه كاين واحد الحلقات فيهم خوف ما راكوش تقارعوا فيهم وما راهمش في مخكم وغادي تتشوكوا. المهم حاجة شابه بزاف، نتمنوا تعجبكم في رمضان، قارعوا لها parce que vraiment تعبنا عليها بزاف. و en même temps ماذا بينا vraiment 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 دعمونا هاد الخطرة، parce que كيما قال لكم تعبنا عليها بزاف وكتبنا عليها غير باش تكون عندكم ابتسامة صغيرة مور الفطور وباش تفرحوا. تما ماذا بينا خوتنا وخواتاتنا العزاز، كي تخرج اي حلقة تبارطاجوها، ديروها في les stories، وراكم عارفين شا ديروا، شغل راها باينة. تما وجدوا روحكم من نهار الاول تاع رمضان 11 تاع الليل، نهار بنهار، انا وصاحبي. بارك الله فيكم وصحة رمضانكم، تدخل علينا بصحة وستر ان شاء الله. صحة رمضانكم.